من بواعث الفرح والسرور أننا نعقد اليوم حفلة خطابية شهرية الأولى، فنرحب بكم ترحيبا ونستقبل بكم استقبالا حارا. فيا أيها الإخوان، لا شك أن اللغة العربية هي لغة راقية، وهذه اللغة لها جهتان مختلفان، وإن شاء الله ألقي أضواء على هذا بعد تلاوة القرآن الكريم. فلهذا أدعو الأخ محمد معاذ أن يأتي ويبدأ الحفلة بتلاوة القرآن الكريم في صوته الرخيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون صدق الله العظيم. والآن قد شرفنا رئيس الحفلة بقدومه الميمون، ونرحب بكم استقبالا حارا، وكذلك نستقبلكم أيضا من سويداء القلوب، ونستقبل زملائنا المساهمين والمشاركين. فيا أيها الإخوان، إن اللغة العربية لا شك فيها أنها لغة راقية ولها جهتان مختلفتان، إحداهما الدينية. فأما الجهة الدينية فإنها لغة القرآن والحديث، وبها تتبين المصطلحات الدينية والتعبيرات الشرعية، ولا تتم الاستفادة بها والاستفادة من تاريخها إلا بلغة العربية. وكذلك من جهة الدنيوية
فإنها لغة حية أكملت العصور الإسلامية والمدة العظيمة والمدة الطويلة إلى يومنا هذا، حيث بقيت على هيئتها الحقيقية لكونها لسان الوحي الإلهي الشريف. وإلى ذلك فإنها لغة راقية إلى الزمن الحاضر، فينبغي لكل مسلم أن يفهم اللغة العربية بصورة صحيحة متكاملة. فلهذا تهتم ندوة العلماء اهتماما بالغا في مجالات الكتابة والخطابة، ولهذا نعقد الحفلة الشهرية الأولى ذات الجوائز. فيا أيها الإخوان، شمروا عن سواعدكم وابذلوا مساعيدكم الحميدة في التفوق على أصحابكم. وقبل بداية الحفلة يخبر لكم أن لكل مساهم 3 دقائق، فأول جرس يدق على 2.5 دقيقة والثاني على 3. فالآن نبدأ سلسلة الخطابة، فأول مساهم في هذه الحفلة محمد علاء الدين أن يأتي على المنصة ويخطب، فليتفضل على بركة الله. حامدا ومصليا، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة المؤمنون، إني أريد أن أتمنى أن أخطب بين أيديكم على الموضوع قوة الرجولة الإيمانية. أيها الإخوة الأعزة وحضرات الحكم، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا علامة الحمية. تدلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيدنا وسيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة أحد، وكان يقود جيش صحابته الكرام. وتجلت هذه الرجولة في غزوة هنين وفي غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة ذهبية من آثار الرجولة الحقة والجرأة الخارقة للعادات. كان يحمل إيمانا لا تزازئه شدائد، ويحمل صبرا على المصائب. وكان إن آثار الرجولة الحقة والغيرة الدينية والثقة الكاملة بالمنهج الرباني ظهرت في الرعيل الأول من الصحابة ما لم يرها مثلها الراغون، ولن يروها إلى أبد الدهر. اقرأوا تاريخ هذه الزمرة الصالحة. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد ذلك أدعو محمد معاذ أن يأتي على المنصة ويخطب.
الحمد لله لا حول ولا قوة إلا بالله ونصلي ونسلم على رسول الله أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف رواه مسلم. أيها الإخوة الأحبة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف وكانوا غرة المجد وعنوان الرجولة وكانوا علامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله وأهلك فيما تركته. كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، كان يحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الشدائد. اقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين وادرسوا أحوال المجاهدين، والله تملأكم روعة وجلالا وتبهركم عظمة وفخرا. كيف تغيرت طبيعة هؤلاء البدو الذين لم يتخرجوا في مدرسة علمية؟ كيف صاروا روادا للبشرية؟ لم يتدربوا للتجنيد العسكري؟ كيف صاروا فاتح الإمبراطوريتين؟ إنما هي روح دينهم التي بثت فيهم هذه الرجولة الفائقة الفائرة. نعم، هذه هي الروح التي سمت بهم وأعلت منزلتهم حتى أقبلوا يفتحون أرقى الأمم مدنية وأعظمها حضارة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد أنادي محمد أطهر أن يأتي على المنصة ويلقي أضواء على موضوع الخطابة. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة الأعزة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف وكانوا غرة المجد وكانوا عنوان الرجولة وكانوا علامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تتجلى هذه الرجولة في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة أحد وكان يقود جيش صحابته الكرام، وتجلت هذه الرجولة في صلح الحديبية، وتجلت هذه الرجولة في غزوة حنين وفي غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة هبية من آثار الرجولة الحقة والبسالة النادرة والجرأة الخارقة للعادات. كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، ويحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الحوادث. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد محمد حارس أنصاري أن يأتي على المنصة ويخطب. حامدا ومصليا أما بعد، موضوع حديثي معكم اليوم في هذه الساعة المباركة قوة الرجولة الإيمانية. أيها الإخوة الأعزة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف وغرة المجد وعنوان الرجولة
وعلامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. وبهذه الرجولة الإيمانية والغيرة الدينية جعل الله لرسوله من الضعف قوة، ومن القلة كثرة، ومن الفقر غنى. كان فردا فصار أمة، كان قليل المال فصار أغنى الأغنياء، كان أميا فصار معلما علم الملايين، كان مهاجرا وأويا إلى غار فصار حاكما. قال الله تبارك وتعالى: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد، أزجد كمال أن يأتي أمامنا ويخطب. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله تعالى من المؤمن الضعيف. أيها المستمعون الكرام، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، وتجلت هذه الرجولة في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة حنين وفي غزوة تبوك وفي غزوة أحد، وكان يقود جيش صحابته الكرام. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، ويحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الحوادث. إن آثار الرجولة والشهامة والغيرة الإيمانية والثقة الكاملة بالمنهج الرباني ظهرت في الرعيل الأول من الصحابة ما لم يرها مثلها الراؤون ولن يروها إلى أبد الدهر. أيها المستمعون الكرام، اقرأوا تاريخ هذه الزمرة الصالحة في صدر حياتهم، واقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين، وادرسوا أحوال المجاهدين، تملأكم روعة وجلالة وتبهركم عظمة وفخارة. أيها المستمعون الكرام، لا أريد أن أخطب مزيدا نظرا إلى ضيق الوقت، فلهذا أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، محمد لقمان أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله، أما بعد. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. في هذه المناسبة السارة الميمونة موضوع قوة الرجولة الإيمانية. أيها الإخوة المؤمنون، امتاز المسلمون في صدر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة، فكانوا عنوان الرجولة وعلامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة في شخصية محمد سيد البشر، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك في ما تركته. إن آثار الرجولة والشهامة والغيرة الإيمانية ظهرت في الرعيل الأول في صدر حياتهم، ظهرت في الرعيل الأول
الأول ما لم ير مثلها الراؤون ولن يروها إلى أبد الدهر. اقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين، والله تملأكم روعة وجلالا وتبحركم عظمة وفخارا. كيف تغيرت طبيعة هؤلاء البدو الذين لم يتخرجوا في مدرسة علمية، وكيف صاروا رفادا للبشرية ولم يتلقوا النظرات السياسية، وكيف قوادا عباقرة ولم يتدربوا للتجنيد العسكري. أيها الإخوان، والله إنما هي روح دينهم التي بثت فيهم هذه القوة الجياشة الرجولة الإيمانية. أخيرا أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن الذين وفقوا بالرجولة والقوة الإيمانية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الآن أنادي محمد تنوير أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة المؤمنون، امتاز المسلمون في أول حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة وعلامة الحمية والغيرة. أيها الإخوان، تجلت هذه الصفة في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري والله لن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه. أيها الإخوة المؤمنون، وتتجلى هذه الرجولة والشجاعة النادرة في الرعيل الأول من الصحابة الكرام. أيها الإخوان، تفكروا كيف صاروا قوادا وكيف صاروا روادا للبشرية ولم يتلقوا النظريات السياسية، وكيف صاروا قوادا عباقرة ولم يتدربوا للتجنيد العسكري. نعم أيها الإخوان، هذه هي الروح، هذا هي روح دينهم التي بثت فيهم هذه الرجولة، التي بثت فيهم هذه القوة الجياشة المنبعثة. أيها الإخوة المؤمنون، بهذه القوة الربانية وبهذه الرجولة جعل الله لنبيه من الفخر غنى ومن الضعف قوة. كان فردا فصار أمة، كان أميا فصار معلما، كان فردا فصار أمة. نعم أيها الإخوة المؤمنون، نسأل الله تعالى أن يوفقنا من الذين أعطيهم هذه الرجولة. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد، أنا داعي عبد الناصر أن يأتي أمامنا ويلقي ضوءا على موضوع خطبته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إنني في هذه المناسبة السارة الميمونة أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع قوة الرجولة الإيمانية. أيها الإخوة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف وغرة المجد، فكانوا عنوان الرجولة وعلامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في
في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله تبارك وتعالى أو أهلك فيه ما تركت. وأهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة، فصاحب العقيدة يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوى بمعيته ويتصل بحبله المتين. أيها الإخوة، وبهذه الرجولة الإيمانية يحافظ المؤمن على الفرائض ويجتهد في الطاعات، وبهذه الرجولة الإيمانية يتنافس المؤمن في الخيرات ولا يتعامل إلا مع الحلال، وبهذه الرجولة الإيمانية فتح المسلمون الأبائل قلوب الناس وأعلوا مناوى الهدى وتغالبوا الشهوات وتجنبوا الهوى، كما قال تعالى: وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. وقال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وأكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد الشيخ عبد الله أن يأتي أمامنا ويخطب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. موضوع خطابتي اليوم قوة الرجولة الإيمانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها الإخوة، إن هذه الآية ترشدنا إلى أن قوة الإيمان هي سر بقائنا ومفتاح وجودنا ومصدر سعادتنا، وترشدنا إلى أن من وفق لقوة الإيمان فقد حصل النعيم كله. أيها الإخوة، اعلموا بهذه القوة الإيمانية يستطيع الرجل المؤمن أن يحول الضعف إلى قوة والانهزام إلى فتح والتعاسة إلى سعادة واليأس إلى أمل والجبن إلى شجاعة والكسل إلى نشاط والفشل إلى نجاح والإحجام إلى إقبال على الحياة، لأن الإيمان يقود إلى النجاح وإلى الإخلاص وإلى الصدق وإلى الوفاء. أيها الإخوة، انظروا كيف لفت سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنظار الأمة الإسلامية إلى أهمية قوة الرجولة الإيمانية. مرة قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أتمنى رجالا مثل أبي عبيدة بن الجراح ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة فأستعين بهم على إعلاء كلمة الله. هذه هي قوة الرجولة الإيمانية التي أشار إليها سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فيا إخوة الإسلام، إن هذه الأمة المحمدية اليوم لا تحتاج إلى المعادن المذخورة والثروات المنثورة، ولكنها تحتاج إلى الرؤوس المفكرة والقلوب السليمة وإلى قوة الرجولة الإيمانية. فاكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد أدعو عثمان الأعظمي أن يأتي على المنصة ويخطب. حامدا ومصليا، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إخوتي الأعزة، تدور خطبتي معكم اليوم في هذه الحفلة الشهرية حول موضوع قوة الرجولة الإيمانية. أيها الإخوة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف وكانوا غرة المجد وكانوا عنوان الرجولة وكانوا علامة الحمية. تجلت هذه الرجولة في شخصية محمد سيدنا صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا
هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، تجلت هذه الرجولة في غزوة أحد، تجلت هذه الرجولة في صلح الحديبية، تجلت هذه الرجولة في غزوة حنين، تجلت هذه الرجولة في غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة ذهبية من آثار الرجولة الحقة والبسالة النادرة والجرأة الخارقة للعادات. كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، وكان يحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الحوادث. يسير في درب الحق مع خطى مستمرة لا تمنعه العقبات، عمل دائب وخيام بمعالي الأمور وتفان في سبيل العقيدة لم تصده العراقيل. يا أشبال المسلمين، اقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين المهديين، اقرأوا تاريخ هذه الزمرة الصالحة، وادرسوا أحوال المجاهدين تملأكم روعة وجلالة وتبهركم عظمة وفخارا. أيها الإخوة الأعزة، أكتفي بهذه الآية لضيق الوقت. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وبعد الأخ فرحان ضياء أن يأتي على المنصة ويخطب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع محادثي اليوم قوة الرجولة الإيمانية. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تحنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الحضور، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم في صفة الرجولة والقوة المعنوية، قوة العقيدة. فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه. أيها الحضور، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة شرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة، وكانوا علامة الحمية. إن أثر الرجولة والشهامة والغيرة الإيمانية والثقة الكاملة بالمنهج الرباني ظهرت في الرعيل الأول من الصحابة، ما لم يرها مثلها الراؤون ولن يروها إلى أبد الدهر. اقرأوا تاريخ هذه الزمرة الصالحة في صدر حياتهم، واقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين، ودرسوا أحوال المجاهدين تملأكم روعة وجلالة وتبهركم عزمة وفخارا. أهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة. فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوي بمعيته ويتصل بحبله المتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يزوروك بشيء لم يزوروك بشيء قد كتب الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا. إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة أحد، وكان يقود جيش صحابته الكرام. وتجلت هذه الرجولة في غزوة حنين وفي غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة ذهبية من آثار الرجولة الحقة والبسالة النادرة والجزءة الخارقة.
كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، ويحمل صبرا على المسائب لا تزلزله الحوادث، يسير في درب الحق مع ختام مستمرة لا تمنعه العقبات، عمل دائب وهيام بمعالي الأمور، وتفان في سبيل العقيدة لم تصده العراقيل. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب. وبعد أرسل حسام أن يأتي أمامنا ويخطب، وليستعد محمد ياسر. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، ونصلي ونسلم على رسول الله، أما بعد. أيها المستمعون الكرام، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة، وكانوا علامة الحمية. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيدنا وسيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تجلت هذه الرجولة في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة أحد، وكان يقود جيش صحابته الكرام. وتجلت هذه الرجولة في غزوة حنين وفي غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة ذهبية من آثار الرجولة الحقة والبسالة النادرة والجرأة الخارقة للعادات. كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، ويحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الحوادث، يسير في درب الحق مع خطى مستمرة لا تمنعه العقبات، عمل دائم وهيام بمعالي الأمور، وتفان في سبيل العقيدة لم تصده العراقيل. إن آثار الرجولة والشهامة والغيرة الإيمانية والثقة الكاملة بالمنهج الرباني ظهرت في الرعيل الأول من الصحابة ما لم يرها مثلها الراؤون، ولن يروها إلى أبد الدهر. اقرأوا تاريخ هذه الزمرة الصالحة في صدر حياتهم، واقرأوا تاريخ الخلفاء الراشدين، وادرسوا أحوال المجاهدين، تملأكم روعة وجلالا، وتبهركم عظمة وفخارا. كيف تغيرت طبيعة هؤلاء؟ وآخر دعوانا الحمد لله. وبعد محمد ياسر أن يأتي ويخطب، وليستعد محمد أبرار. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إخوتي الأحبة ورئيس الحفلة المبجل، إني أريد أن ألقي أمامكم كلمات عديدة، وأرجو منكم الاستماع وأن تشجعوا لي. إخوتي الأحبة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة، وكانوا علامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة في شخصية سيد محمد صلى الله عليه وسلم، إذ يقول في جواب الكفار: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن نترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيما تركته. تجلت هذه الرجولة في الغزوات، مثلا في غزوة حنين وغزوة تبوك وصلح الحديبية.
يا إخوتي الأحبة، اقرأوا تاريخ المجاهدين، واقرأوا تاريخ الأبطال، واقرأوا الخلفاء الراشدين المهديين. تفكروا ثم تفكروا كيف تغيرت طبيعة هؤلاء البدوي الذين لم يتغرفوا في مدرسة علمية، وكيف صاروا رفادا وكيف صاروا قفادا بعد التفكر. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد محمد أبرار أن يأتي ويلقي خطبته، وليستعيد محمد فيضان. الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، ونصلي ونسلم على رسول الله. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. رئيس الحفلة المؤقر وإخوتي في الله، موضوع خطبتي معكم اليوم قوة الرجولة الإيمانية. امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة، وكانوا علامة الحمية والغيرة. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وزعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. أيها المستمعون الكرام، أهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة، فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوى بمعيته ويتصل بحبله المتين. أيها الشباب، بهذا التصور الرباني وبهذه الرجولة الإيمانية جعل الله لرسوله من الضعف قوة، ومن القلة كثرة، ومن الفقر غنى. كان فردا فصار أمة، كان أميا فصار معلما، علم الملايين. كان قليل المال فصار أغنى الأغنياء. كان مهاجرا وآويا إلى غار فصار حاكما. قال تعالى: ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. بسبب قوة الإيمان والرجولة يتماسك المرء أمام المصائب والبلايا راضيا بقضاء الله وقدره. أكتفي بهذه الكلمات. والآن محمد فيضان أن يأتي على المنصة ويخطب، وليستعيد سفيان خان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة الأعزة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، وتجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركتم. وهذه الرجولة تتجلى في حادث الطائف، وتجلت هذه الرجولة في غزوة أحد، وكان يقود جيش صحابته الكرام. وتجلت هذه الرجولة في صلح الحديبية، وفي غزوة حنين، وفي غزوة تبوك. وأهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة، فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوى بمعيته ويتصل بحبله المتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن عباس:
اعلم إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد سفيان خان أدعوه أن يأتي ويلقي خطبته، وآمن محمد عليه أن يستعد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة الأحبة، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، وتجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن نترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. أيها الإخوة الأحبة، وأهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة، فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوى بمعيته ويتصل بحبله المتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن عباس: يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. وبهذا التصور الرباني وبهذه الرجولة الإيمانية جعل الله لرسوله من الضعف قوة، ومن القلة كسرة، ومن الفقر غنى. كان فردا فصار أمة، كان أميا فصار معلما، علم الملايين، كان قليل المال فصار أغنى الأغنياء، وكان مهاجرا وآبيا إلى غار فصار حاكما. وآخر دعوانا الحمد لله. وبعد ذلك أدعو أمن محمد أن يأتي أمامنا ويخطب، وليستعد عبد الصمد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أيها الإخوة الأعزاء، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، وتجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. وأهم عناصر الرجولة والقوة المعنوية قوة العقيدة، فصاحب العقيدة القوية يؤمن بالله ويتوكل عليه ويتقوى بمعيته ويتصل بحبله المتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن عباس:
يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. أيها الإخوة الفضلاء، وبهذا التصور الرباني وبهذه الرجولة الإيمانية جعل الله لرسوله من الضعف قوة، ومن القلة كثرة، ومن الفقر غنى. كان فردا فصار أمة، كان أميا فصار معلما علم الملايين، كان قليل المال فصار أغنى الأغنياء، وكان مهاجرا وآذيا إلى غار فصار حاكما. قال تعالى: ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. وآخر الدعوان أن الحمد لله رب العالمين والسلام. وبعد ذلك أدعو عبد الصمد أن يأتي أمامنا ويخطب، وليستعد تابش حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. رئيس الحفلة المؤقر، أستاذ المكرم، وزملائي، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم عن المسلمين اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، فكانوا هامة الشرف، وكانوا غرة المجد، وكانوا عنوان الرجولة، وكانوا علامة الحمية والغيرة والثقة الكاملة بالمنهج الرباني. تجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. تتجلى هذه الرجولة في صلح الحديبية، وتجلت هذه الرجولة في صلح الحديبية، وتجلت هذه الرجولة في غزوة حنين، وتجلت هذه الرجولة في غزوة تبوك. وحياته المثالية الفذة كلها سلسلة ذهبية من الرجولة الحقة والبسالة النادرة والجرأة الخارقة للعادات. كان يحمل إيمانا لا تزعزعه الشدائد، ويحمل صبرا على المصائب لا تزلزله الحوادث. يسير في درب الحق مع خطى مستمرة لا تمنعه العقبات، عمل دائب وهيام بمعالي الأمور، وتفان في سبيل العقيدة لم تصده العراقيل. إن آثار الرجولة والشهامة والغيرة الإيمانية والثقة الكاملة بالمنهج الرباني. وقال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد تابش حسن أدعوه أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته، وليستعد محمد مقصود. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فرئيس الحفل الكريم وإخوتي الأحبة، إنه لا بد أولا من الطرح أمامنا سؤالا مهما يكشف لنا حقيقة لقوة الرجولة الإيمانية، ولا بد من معرفة مظاهرها ودلائلها في تاريخ البشرية. فأيها الإخوان، فإن قوة الرجولة الإيمانية أي شيء في الحقيقة. فأيها الإخوان، ألا أن القوة في الحقيقة قوة يوجد فيها وجه الإيمان. فكان فيما مضى من الزمان كثير من الأمم والأقوام يضرب لهم أمثالا في القوة والشجاعة، حتى في البسالة والبطولة، وكانوا أرقى المدينة حضارة وأعظمها جسارة، لكنهم تخلوا وتخلفوا عن الإيمان، فهل ترى لهم من باقية؟
ولذلك قال عليه الصلاة والسلام أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. فتعالوا نلقي نظرة إجمالية على بعض مظاهرها في أغوار التاريخ. فها هو المسلمون أقل عددا في غزوة بدر، لكنهم تحلوا بالقوة الإيمانية. فماذا كانت النتيجة؟ اذكروا قول الله عز وجل: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وها هو القريش يشمر عن ساق الجد في إمساك مهمة الرسول، لكنه هو يلهج بقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري لما تركت. فهذه هي القوة الإيمانية، وهذه هي الرجولة الدينية التي يفتخر بها تاريخنا الإسلامي، والتي نمتاز بها نحن المسلمين في عصرنا هذا. فتعالوا أيها الإخوان ننشئ في أنفسنا قوة إيمانية ورجولة دينية لتكون كلمة الله هي العليا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأخيرا أدعو محمد مقصود أن يأتي أمامنا ويخطب. وبه نستعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. رئيس الحفلة المبجل وزملائي، امتاز المسلمون في أول أمرهم وفجر حياتهم أن المسلمون اليوم بصفة الرجولة وبقوة الشجاعة، وتجلت هذه الرجولة والشجاعة النادرة في شخصية محمد سيد البشر وإمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم، إذ يقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركت. أيها الإخوة المسلمون، بهذا التصور الرباني وبهذه الرجولة الإيمانية جعل الله لرسوله من الضعف قوة ومن القل كثرة ومن الفقر غنى. كان فردا فصار أمة، كان أميا فكان معلما علم الملايين، كان قليل المال فصار أغنى الأغنياء، كان مهاجرا وآويا إلى غار. قال تعالى: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. بسبب قوة الإيمان والرجولة يتماسك المرء أمام المصاعب والبلايا راضيا بقضاء الله وقدره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا للأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان له خير، وإن أصابته ضراء فصبر فكان له خير. وبهذه الرجولة الإيمانية يحافظ المؤمن على الفرائض أكتفي بهذه الكلمات. والآن بحمد الله تعالى انتهت سلسلة المساهمين، والآن نلتمس من فضيلة الأستاذ محمد فرمان الندبي حفظه الله ورعاه أن يعلن بالفائزين ويسعدنا بكلماته المرتفعة ونصائحه الغالية كي ننتفع بها في حياتنا الدراسية.